جث حوافر خيل تلكدهن لكد والحافر يغرز. ضميت السوالف غصبا على الروح، لأن أدري الصدق من ينحكي يبزز. وشربت الحزن من دم هاي سنين، وشربت دمع من قال المعوز. أقمز على العنب مالي وحديك صار، خلصت العمر على ما امشي تقمز. درخيل الحبل ما عد جنح يطير، دم رجل انحصر وحبالك تحزز. لا تلوم الزرع من يرجف من الريح، البراد على الدفو لو سير يفزز. وقلبك مو قلب، قلبك مو قلب، صخرة وعليها الضلوع، وانا حال نسيم بصخرتك شيهز. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا الكرام، كما عودكم برنامجكم قوافي تكون هناك حلقة لأمسية قوافي، وبالتحديد محددة إلى الشعراء الشباب لتسليط الضوء على الطاقات الشابة المبدعة. جنا محافظات العراق، اليوم سنكون في مدينة تنبض بالأدب والشعر، في مدينة أعطت للساحة الشعرية أسماء مهمة، ومن مدينة الحسة الرائعة، ومن مدينة أهلنا الطيبون من الشامية. أولى القصائد مشاهدينا الكرام ستكون للشاعر عقيل طالب العنكوش. السلام عليكم. بداية أود أن أكرر الترحيب بقناة العراقية وقوافي والمبدع سمير صبيح. أخذ العنب كله ولو مشيله وياك، ومحاله لوموها هو والسلة، وخبرك هم شتاي وصيف كل الزين، لا نارك ردتها ولا ردت كله، صح شاتفني وقت تكثرت هناك، تعودت الشتاف شتافي ما حله. أنا راعي النخل ما رايد التعلوم، تعلمت على ضيمة ودشة السلة، وما حاجة على شورك وانا بن فلاح، واستاذ بشتالي وقصة الشلة. ليش شطان اقودك من ترد عطشان، ابن حسكة ومضايف والحكن دلة، ورتبهن غراض وتعجب الشراي، ما اعرف الشبيشة وبيعة الفلة. وفي الكور المخلبص واحزب بلا صوت، للي راد لك 6 اشهر تفله، وحكايات اصبهن كل من ماعون. بول خزرة عرفك واندل العلة، اللي يروحن واللي يجن عد فرد ميزان، وما جلب وعيدا بالحكي الوله. اش ما تثقل جيوبان على ذاك الحال، ما اعرف على اخوت بدرهم اتعله. اش ما تثقل جيوبان على ذاك الحال، ما اعرف على اخوت بدرهم اتعله. وفضيلك خلق من اشتغل بهداي، باستادية كلها وشغل ما مله، وطبع فنجان من شف شيخ لبن جواد، موش بشف قهوة مكربسة الدله. وفضيلك خلق من اشتغل بهداي، باستادية كلها وشغل ما مله، طبع فنجان من شف شيخ لبن جواد، موش بشف قهوة مكربسة الدله. انا مصبط لعد تنذكر ناموس، وادور على الصعايب بيهن اتسلى، وما رد اللي يجين ولا عرفت قدار، بعدها قيان اخضر واكسر الحله. وما رد اللي يجين ولا عرفت قدار، بعدها قيان اخضر واكسر الحله. اعرف اخرها كلش عندي هو الموت، ما اعرف المهانه ولا اعرف ذله. اللي يمشي بنيه بيضه يبين على الناس، وابو المدغوش نيته تبين الخله.